السلام عليكم. الدماغ هذا تاع مش تاع الدماغ هذا تاع المعزات. ها؟ ها؟ خروف. ها؟ بان لي تاع المعزه. تاع معزة. سبحان الله، هاي معزة اخويا. ها؟ اوه. ما تعرفش. كيش ما نعرفش؟ والله ما تعرف. وين ناكل الدماغ اخويا يجي تعيد لي انت. والله ما تعرف. سبحان الله وبحمده. احلب باللي تاع الخروف. علاش نحلب؟ ها؟ علاش نحلب؟ باش نامنك. ها؟ باش انا هكذا ما امنتنيش. صار عليك انا وجهي هذا كاع ما امنتنيش. هي الروجي خويا وش بيك هذا؟ السما كي ما حلفش السما راه كاذب. اتقي الله وش باش تهضر هنا. سبحان الله وبحمده. ساعدني في واحد. ما نساعدكش. ها؟ ما نساعدكش. علاه؟ 120. السلام عليكم. تسرقوا في الناس انتوما. اش ما خصك؟ سخفت على الاخر قلت له حسبوا لي 50000. 50000؟ اه. ماشي للبيع كاع اخويا. كيش ماشي للبيع؟ ماشي للبيع. انا سخفت عليه دوك نديه ونروح. ديه وتروح. طوز دجاج عطيني. عطينا واحد. انا 120 نعطيك واحد. نعطيك 50000 خويا. ما نمسكش 50000. ها؟ عطينا الصبر. عليك عليك. ها؟ يا عليك يرحم بابك. الله يرحم بابك. يرحم والديك روح. واحد عمره. تحبوش الزوالي نتوما. نحبوا الزوالي حنا. نحبوا المرفعين. واش نزوجي؟ حاسنا واحد اخويا. الله ما نعطيليش واحد 50000 الله يسترك. انت خدام الخدمة خليني نهضر معاه. روح هاوليك هاوليك. خلاص هي حط لي في ال sachet ونهضر. ما نحطلكش في ال sachet كي يقول لي والله ما تديه. حاسنا يا الروج اتقي الله وش بيك هذا؟ اتقيت الله انا الحمد لله. ما خدمناش السلعة. عطيني نرفد ما نعطيلكش ما ترفدوش. واش هاك؟ نهضر مع حالي مرحبا بابا. سبحان الله. عندي واحد الله يحفظك الله. لا لا والله ما نقول لك كلمة واحدة برك خويا. انت جيت تخسر لي نهاري. ما خسر لك لا نهارك لا والو خويا. اعطيني واحد ندير يا اخي ما راحش زلط كي راح ندير. مانيش راح نبيع اخويا انا كاع. ها؟ ما نبيعش انا صاحبي. انا حتى ندي باش نروح باش نتفاهم ندي الدماغ باش والله ولو. لا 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 لا. parce que صاحبي ولينا حنا والله يا صاحبي غير éviter. اعطيني واحد. والله ما تديه. لا لا والله ما تديه. نديه هنايا. لا لا هاوليك هضر معاه لحظة. يا نديه وراه. يا صاحبي والله ما تديه وش بيك الروجي. والله يعني اللي نخسر انا والله parce que انا مانيش بنادم و normal كاع. وروح جيب واش تحب ولا يمام وانت en personne وكيما تحب روح. او هذه تاع الدبزه. انا درت الكاراتيه خويا. روح يا صاحبي روح. اصبر اش راك تطبع ما تطبعنيش خويا. لا لا والله ما يمرقولك. والله شنو طبعت؟ ها؟ jamais والله ما يفيقوا لك. لا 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 خويا يرحم والديك. بعدنا لهي يرحم والديك. الدوشة راح تطيح لي بالسخفه. الدوشة والله غير راح تطيح لي. روح ربي يسهل. روح. بصح علاش راك تطبع؟ روح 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 يا صاحبي. ما تطبعش. روح صباح ربي روح. ما تطبعش ما تطبعش. واحد جيعان ما تحبوش نتوما الزوالي. تحبوا غير صحاب الباكي نتوما. تحبوا غير الدراهم وما تربحوش. ندي واحد. والله ما تدي. والله انت حب دوك الليم عليك الناس اللي هنا تروح بالباشا بالخبطه بالسقله انت تروح. ماشي قضية السقله اخويا ني جيعان سخفت عليه الدوش يطيح. روح اخويا روح ومن بعد يخلص الغاشي روح. حنا نشوف نروح. انت كون جيتني بالناس ملاح خويا. او ناس ملاح انا اعطيني تعيش. روح اصاحبي. انا حتى يا والله ما يطيح لك. والله ما يهبط لك. ما تحلفش. والله ما هبط لك. صوم 3 ايام. والله ما صديقي. انت ما تكش امشي روح. روح. هو امشي لا كاميرا مخفية اخويا. بمناسبة رمضان قل لهم الشعب الجزائري صحة فطوركم وربي يحفظكم وما تزعفوش علينا. خير وعافية وربي يجيب لنا الخير للبلاد هذه ان شاء الله. وربي يعاونكم كاع ça fait plaisir تفرحونا ان شاء الله وما تزعفوش علينا. وما تزعفوش علينا خاوتي. وزيد الجيج ليها بالغاشي هديك وهدا شرح صاري زعفنيش كاميرا كاشي. خويا بالك تزحف عليا، علي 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 وزين حب يطفرها فيا، علي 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 حب نروحو بشوية، علي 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 هذه كاميرا مخفية. ما تزعفوش علينا، هذه غير كاميرا مخفية.